عايز اقابلك ضروري عشان اقول لك على السكه دي. لا بجد؟ لا انت عارف وبعدين الرقم مش معاك. لا لا مش معايا ارقام لحضرتك. لا مش معايا. يا عم يا ابن مري عم بيهزر معاك. الفنان بقى نعمل ايه الفنان؟ يا عم ده اللي هو اللي بيهزر يا عم. يا بس عارف ايه انا جاي العصر ده لمون. طب بس تعالى نطلع دي. ما احنا هنطلع. ما هو انا بقى احنا مش على اه تعالى يا باشا. اه فيديو فيديو اه يا استاذ والله. يا احمد خش يا عم عاطف تعالى. اتفضل يعني اتفضل يا باشا. صوت يا عم هاني فين يا عم هاني؟ اه فيديو اه عشان انزله يا عم هاني بس مباشر. ايوه عشان العمل.